السلام عليكم ورحمة الله. مشاهدينا الكرام، كتشاهدوا معنا هذا المقعد هذا ديال الجولف. كما كتشوفوا الاخوان، يعني جاي كامل من التوب وواكل الدق، يعني تكرفس، وغادي نعاودوا ليه تغليفه من جديد. غادي يجي ال daim في الوسط وغنديروا ليه ال cuir مع الجناب. شوفوا كيفاش داير هذا الكرسي الاخوان، يعني كامل مكرفس مقطع. هانتوما دوك الجناب كاملين واكلين الدق، وجاي كامل من التوب، حتى في الظهر فيه التوب، يعني داك التوب راه دغيا كيتكرفس. غادي نعاودوا ليه واحد الغلاف اللي صاوبته انايا مفصل مريقل، اللي هو هذا جاي من ال daim في الوسط وجاي من هذا الجلد في الجناب، كيجي مفصل على حساب المقعد. كما كتشوفوا داكشي كيجي مريقل الاخوان. هانتوما كيجيو فيه هاد الخياطات في الوسط باللون ابيض، والجلد في اللون اسود، وال daim في اللون اسود. كما كتشوفوا الاخوان كيجي فيه حتى هاد الجيب هذا في الظهر، جلد qualité مزيانه. غادي نركبوه من هذا المقعد هذا الاخوان، وغادي تشوفوا كيفاش غادي يجيو. الطريقة كيفاش كنركبوا راه هي هذه، شاهدوا معنا الطريقة، وهكا غادي تعرفوا كيفاش كنديروا نركبوا هاد الغلافات هادو اللي كيكونوا مفصلين على المقعد. حيت بزاف ديال الناس كيقولوا باللي راه كنحيدوا ال d'origine اولا كنديروا الكولا على الغلاف باش كنلصقوه، راه ما كنديروا لا كولا لا والو الاخوان. الطريقة كيفاش كتغلف راه هي هذه، يعني هكا كنركبوا الغلاف. يعني هذا الفيديو كنديرو غير باش تعرف كيفاش كنركبوا، يعني راه ما كنحيدوا لا d'origine ما كنديروا كولا، غير باش تكونوا فاهمين. حيت اي واحد كيجي يغلف كيقول لك اودي عندك دير لي الكولا، راه قالوا لي راه ما كنديروا لا كولا لا حتى شي حاجة. يعني الطريقة كيفاش كتركب راه هي هذه، يعني كلشي راه كاين في الفيديو الاخوان. تفرج باش الا بغيتي تغلف الطوموبيل ديالك غتعرف يعني كيفاش كنديرو. من بعد كنخيط هاد ال tirage ات، هاد ال tirage هذا راه كنخيطو باش كيبقى داك الغلاف مفيكسي، يعني الغلاف d'origine راه ما كيوقع ليه والو، داكشي كيجي مريقل الاخوان ومفصل على حساب المقعد. وانتم غادي نركبوا ان شاء الله وغادي تشوفوا كيفاش جا. من بعد ما خيطت ال tirage ات هانتوما داك ال tirage باش كيجي دوك الجنيبات واقفين، ونعاود نخيط ال tirage الثاني. غادي نخيط ليه هذا ديال الجناب حيت فيه دوك الجناب واقفين بزاف، يعني فيها كراسة sport كما كتشوفوا المقعد جاي عنده ديك الجنيبات واقفين، ضروري خصني نخيط له دوك الجناب. فاش ما كيكونوش دوك الجناب واقفين راه كتخيط غير ديال الوسط وصافي. من بعد ما خيط دوك ال tirage ات هانتوما الاخوان غادي نطوندي داك الجلد باش يجي داكشي مريقل في بلاصتو بحال هكذا. يعني كل واحد كيختار داكشي اللي عجبو، هذا اختار بغا يدير ال daim في الوسط وبغا يدير الجلد في الجناب. كما كتشوفوا الخدمة ديال ال daim راه هي هذه، ها كيفاش كتجي. من بعد كنطوندي بدوك les barils وكنخيط عاوتاني الجهة التالية، وهكذا كنركب يعني وكيجي داكشي مريقل. من بعد كنقلب وكنزير دوك السلك، انا كندير السلك ما كنديرش لاستيك، كاين اللي كيدير لاستيك، انا ما كنخدمش بلاستيك، كنخدم بهذا السلك حيت لاستيك راه كيترخف مع المدة كيترخف. شوف غير les housses اللي كيتشراو كيكون فيهم لاستيك كيضربوا واحد الشهر كيترخاو، وحتى الثوب اللي كيكون فيهم ماشي شي ثوب اللي qualité مزيانه، يعني لهذا راه الثمن كيكون مفروق. ماشي كاين شي واحد كيقول لك راه كنلقى les housses غير بواحد الثمن ولا، يعني راه les housses ثمنهم والغلاف الثمن ديالو، يعني باش غادي تغلف بثوب زين وجلد زين راه ماشي هو غادي تشري les housses غير هكاك standard، اي طوموبيل كيركبوا فيها وما كيجيوش مفينين 100%. من بعد ما ركبت الغلاف ها كيفاش جا الاخوان، واش ال finition ديال هذا واش هما ديال les housses اللي كيتباعوا. هانتوما الاخوان عاوتاني غادي نركب الظهر على هذا الشكل هذا، داكشي كيجي مفصل الاخوان على حساب الكرسي، يعني داكشي كيجي مريقل يعني بحال d'origine، ما كيبقاش داكشي مشوه. كيف كاين شي بعض الناس كيركبوا les housses وكيجيو مشوهين، كتكون الكرسي فيه زوين واحد القعدة وهذا، وكيمشي هو كيركب دوك les housses ما كتبقى عارف الظهر من القعدة. من بعد كنخيط tirage، يعني ال tirage كنخيطو حتى للظهر باش ما كيبقاش من فوق داير الكرش، وكيجي داك الغلاف كيبقى ثابت في بلاصتو. يعني الاخوان اللي بغى عاوتاني يعرف الطريقة كيفاش كندير نفصل وكناخذ المقاييس والخياطه وهذا، راه عندي بزاف ديال الفيديوهات كنديرهم، يدخل الانسان ويتفرج اللي باغي كيفاش يتعلم الفصاله والخياطه، حيت راه ما يمكن لياش غادي ندير انايا كل فيديو ندير فيه الطريقة من الاول حتى التالي. يعني هاد الفيديوهات القصارين كنديرهم للناس اللي باغيين. باغيين زعما يعجبهم شي ديكور يمشيو يوريو للمعلم دير لنا بحال هذا. والناس اللي كيقولوا حكا راه كدير ال colle وكدير هذا، كيفاش كنديروا نركبوا؟ يعني ما كنديروا لا colle لا والو. اما اللي بغى يتعلم راه كاين فيديوهات بزاف، عندي فيديوهات طوال اللي فيهم 30 دقيقة 40 دقيقة، ودخل وتعلم. وكنحاولوا نعاونوا الناس اللي كيبغيو ياخذوا فكرة، باغي يغلف وكيبغي يعرف يعني شنو الثوب اللي يدير وشنو الجلد اللي يدير وكيفاش غادي يطلع في الخدمة. هانتوما الاخوان دان راه الخدمة هي هذه ديالو، وكاين بزاف ديال التويبات خدمت بهم راهم كاينين حتى هما في ال page، يدخل بنادم ويشوف. ونتمنى ان شاء الله كلشي يستافد، واللي بغى شي حاجة يستشر معايا في شي حاجة راه كاينه النمرة ديالي، ويصوني عليا ولا يخلي لي message في واتساب وانا كنجاوب. يعني اللي بغى شي حاجة راه كنحاولوا نجاوبوا كل شيء ان شاء الله. من بعد ما ساليت الاخوان هانتوما خيطت له وعاوتاني مونطيتو لصقتو، الطريقة كيفاش لصقو راه كيلصق بالبولونات وداكشي. ال finition راه هو هذا الاخوان، هانتوما كيفاش كيجي داكشي، كيجيو فيه هاد الخياطات بالابيض، يعني صاحب المقعد هو اللي بغى الخيط بالابيض، وكيجي داكشي بحال هكذا الاخوان. الخدمة ديال الدان راه هي هذه كما كتشوفوها كيفاش كتجي. من بعد كنتقب هاد ال post-it هذا وديك التقيبه ديال ديك البلاستيكه بحال هكذا، تقيبه غير صغيرة كما كتشوفوا الاخوان. هكذا غادي نكون ساليت، وكنركب هاد ال post-it حتى هو كيجي مفيني مريقل بالجلد كما كتشوفوا، يعني داكشي كيجي لاصق، ما كاينش شي حاجة اللي كتجي مع نفسها ولا شي حاجة. ونتمنى الاخوان تعجبكم الخدمة، وما تنساوش تخليونا شي commentaire زوين، واخا ترحمونا غير على الوالدين ودعيو معنا الاخوان، هادشي اللي كنطلبوا منكم دائما. ونتمنى تعجبكم الخدمة.